السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة جوجو تاروت. هنقول النهاردة طاقة برج الجدي بتاريخ 1 نوفمبر. يلا بينا كده يا برج الجدي نشوف الجديد. يا رب يكون شهر جديد بطاقة جديدة بوفرة جديدة عليكم. يلا بينا يلا بينا، بسم الله. طاقة الحب، عايز حب بس خايف عايز حب بس مش عارف تبتدي ازاي، او انت خايف تخوض شيء جديد تاني يا برج الدلو. الجدي، انا لسه بقول الدلو ليه. انا شايفه ان الجدي هنا يعني هو نفسه في الحب بس مش عايز تكرار امور خذلته، مش عايز وضع يكون في اذى مره تانية، مش عايز تكرار امور وجعتك، مش عايز حاجه حصلت مرت عليك تتجدد مره تانية. شايفاك هنا عايز، ممكن يكون ده قلبك وده عقلك، ده قلبك وده عقلك. فكر في المال جدا، عايز توازن مادي، تستحمل جدا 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 يا برج الجدي. عايز يكون عندك استقرار، وتقريبا انت بقالك فترة مش عارف تكون في استقرار. انت ممكن تكون نفسيا مضغوط، عليك اعباء مادية كتير، او عايز تصلح وضعك المادي في شيء، او ممكن تكون بتحاول يعني بتبذل مجهود قاسي جدا في العمل ومش بتلاقي العوض بتاعه، لان انت شخص جادي جدا جدا في العمل. عندك استعداد تعمل كل ما بجهدك ان انت تكون، حتى لو انت مش هتلاقي العائد ده، بس انت عندك، انت حد بيحب الشغل جدا، بس بتتخذل جدا لما بتلاقي مفيش تقدير. فانا شايفاك هنا مرهق جدا، ويمكن المادة معاك شوية فيها تأثير، لكن انا شايفاك الفتره اللي جايه يا برج الجدي هيكون عندك تحسنات. وفي هنا اناث برج الجدي ممكن يكون معاهم طاقه طفل جديد، او بدايه حياه جديده مع اناث برج الجدي، او ممكن يكونوا مقبلين على يعني في ناس ممكن تكون مستنيه حمل هنا في برج الجدي. الناس المتجوزه ممكن تكون مستنيه طاقه حمل، او اطفال جدد، او هي في حاجه تخص الاطفال هنا في طاقه برج الجدي عند ايناس برج الجدي. طيب انت عندك حيره يا جدي، عندك حيره من رؤيه حاجات بتمر قدامك الفتره دي. شايفاك بتبان مبتسم كويس، انا تمام. انت من جوه مش تمام خالص، انت عايز تتحرر من افكار كانت لسه بتطاردك لحد الان. شايفاك يعني عايز تنسى حاجه مش قادر، وفي نفس الوقت نفسك في طاقة حرية وسعادة وأمور هادية مش لاقيها الفترة دي، فشوية منزعج. عندك أفكار هنا شوية موتراك، لكن أنت بتحاول تطلع من ده. أنت شايف نفسك ما يليقش بيك كل الأمور اللي بتحصل دي. أنت ممكن تكون اكتشفت تلاعب من أشخاص حواليك، واكتشفت كمان إن في أشخاص ممكن يكون الجدي هنا في لحظة استيعاب ان في حاجات كان المفروض تتعمل وفي حاجات كان المفروض ما تتعملش. انت في الفترة دي انت عمال بتقيم وبتقول كان من الواجب ان ده ما يتعملش وده يتعمل، المفروض ان انا ما كنتش عملت ده، لا وكنت عملت ده. فانا شايفاك الفترة دي كده زي اللي بتقول انا فعلا الفترة اللي فاتت اتسرعت في حاجات، فانا مش عايزة اكررها مرة تانية. في حد هنا بيعاملك بالند، وحرفيا انت يعني بتعامله بطريقة زي ما هو بيعاملك بالظبط. شايفة طاقة مراقبة قوية عليك يا جد، وشايفة ان علاقتك شوية فيها عناد قوي جدا. واخد قرارات بعدم المبالغة في اي شيء لأي حد. وشايفاك كمان بتقول اي حاجة هتتعمل لي من حد هردها، انا ما عملتش بعد كده هداري اي حاجة جوايا. انت كتوم وبكلامك قليل، لكن في امور انت هتقول لنفسك بعد كده لا مش هينفع، انا هواجه. شايفة في طاقة الحب هنا عند الجدي في أشخاص متدخلة في كشف حقائق، في طاقة كده اللي انت تقريبا يعني صحيت على شيء مش ظريف في حياتك العاطفية. الشخص ده تقريبا اداك طاقة مش ظريفة، وكمان في مشاكل انت عشتها الفترة اللي فاتت في حياتك العاطفية. طاقتك كتير فيها مخاوف، فيها قلق، فيها توتر،
في حاجات يا جدي انت عشتها، ممكن تكون مشاكل عائلية او مشاكل مع الشريك، او المهم ان انت فترة كان فيها تخبطات كتير واكتشفت منها حاجات حرفيا مش عارف تنساها، سايبة فيه لسه عندك سموم، وبتحاول ان انت تطلع من ده الفترة القادمة. وشايفاك بتسحل نفسك في شغلك، بتحاول تسيطر على الطاقة دي ما تظهرش لحد، مش عايز تبان خالص ان انت ضعيف. طاقة الستار بتقول لك تجديد وطاقة وفرة هتكون معاك الفترة القادمة. شايفاك هتحقق حاجة نفسك فيها يا جدي. وكمان انا شايفاك الحرية اللي انت بتحلم بيها هتكون عندك قريب قوي في شيء انت بتتمناه. ممكن الحرية دي انت شايفها في سفر، شايفها في عمل جديد، شايفها في تحقيق ذاتك في حاجة. عايز تحقق الحرية دي تقريبا في اثبات يعني وضعك في حاجة معينة، ترقية او تمتلك مبلغ معين او سيارة او بيت. انت شايف نفسك الحرية بتاعتك، او ان انت في الحتة دي انت بتلاقي نفسك، فانت تقريبا بتدور ان انت تحقق العدالة في الحتة دي. وشايفاك كمان الشمس بتقول لك بدايات جديدة على بابك. وممكن دي يكون ناس بتدور تاخد كورسات في شيء معين او في دراسة، او بتحاول ان هي تثبت نفسها في شيء هنا. فانا شايفاك بتنمي في نفسك حاجة جدي، وبتعلي وضعك في حاجة، وتفكيرك في ذاتك قوي جدا. برغم ان انا شايفة الشخص اللي انت في بالك هنا مركز معاك جدا، بيراقبك جدا، متابعك جدا. وانت كمان يا جدي في مراقبة منك على الشخص ده. وشايفاكوا انتوا الاتنين بتعاملوا بعض بالند جدا، الطاقة متبادلة، وانتوا الاتنين بتبينوا لبعض ان انتوا مش عايزين بعض، لكن انتوا في عقل بعض. طاقة روحية وتخاطر قوي ما بينك وما بين الشخص ده. والشخص ده يعني ممكن يكون حسسك في وقت من الاوقات ان هو مش عايزك وملوش رغبة فيك، لكن هو عايزك وليك رغبة فيه، وهو ليه رغبة فيك. انتوا الاتنين عايزين بعض، بس انا شايفة طاقة عناد قوية جدا، وشخص متكبر كتير كتير كتير. وانت يا جدي تقريبا شاف منك طاقة تجاهل، طاقة عدم اهتمام، فتقريبا بيديك نفس اللي هو شافه منك. انت منزعج هنا وقت الليل، وقت الليل تقريبا مش بتنام، عندك امور بتشتكي منها ليلا. ممكن تكون احلام مش مفهومه، او طاقه سلبيات بتحيط بيك بالليل، بتبقى ما انتش عارف تحكي لمين او تتكلم مع مين. بتحاول تضيع وقتك على السوشيال ميديا، وممكن كمان بتحاول تشغل نفسك بحاجه على السوشيال ميديا علشان تطلع من المود ده. لكن انا شايفاك اعبائك الفتره اللي فاتت لسه مأثره عليك بالسلب لحد وقتنا هذا، بس انا شايفاك انت يا جدي هتخرج من كل ده الفتره القادمه. الستار والشمس بيقولوا لك ازدهار وايجابيات هتخليك تنسى الماضي حرفيا. طيب تعالى نشوف في ايه هنا تاني. في للبعض من برج الجدي كان في طاقه للناس المتجوزه. ممكن يكون في ناس هنا اتعمل لها سحر تفرقه، او اتعمل لها اسحار من ناس حواليهم. ممكن يكون اشخاص قريبه منك جدا يا برج الجدي للناس المتجوزه. تقريبا في ناس كانت حاسه بتعطيلات او حاسه بامورها مش ساريه بسبب الطاقه التقيله دي، وانت حرفيا ما كنتش قادر تتكلم، او كان بيصيبك في بعض الاوقات هلع او افكار سلبيه. فانا شايفاك انت بتتغلب على ده بذكر الله. وفي ناس ممكن تكون بدات تلتزم الفتره دي من برج الجدي. فانا شايفه ان انت قراراتك الفتره دي في محلها قوي، تفكيرك وايجابياتك وطريقه تفكيرك والاداء اللي انت بتأدي بيه لحياتك الفتره دي ممتاز، هيطلعك من اللي انت فيه. الشخص ده شايفك شويه اناني، شايفك انسان بتاع نفسك بتاع مصلحتك. هو شايفك في وجهه نظره كده، لكن هو بيحبك وعايزك تكون موجود في حياته. دايما كان بيشوف نفسه عليك، بل انت بقى استاذ، انت ما تتوصاش في الحته دي. انت بتبين للشخص ده كل مشاعر جامده، كل مشاعر قويه، لكن انت من جواك يا جدي مش كده. انت شخص بتحب تدي للي قدامك على قده، او بتحب تدي لكل حد قد اللي انت بتشوفه منه. بس الشخص ده بجد لسه سايب اثر كبير فيك، ولسه انت حاسس بفقدانه، وحاسس ان هو مأثر فيك حرفيا، لان انا شايفه الطاقه دي موجوده معاك. معرفش ليه شايفه كمان عند الجدي الفتره اللي فاتت سقوط اقنعه الناس حواليك. ممكن يكون في ناس معاك في الشغل اكتشفت ان هم كانوا متلاعبين، او كان ليهم مصلحه لوجودهم معاك، او انت حسيت ان في ناس عايزه توقعك من مكانتك الاجتماعيه، او يهزوا صورتك في وضع معين، او كان في ناس عايزه تدخلك في حوار انت اكتشفته
فوقفت كله عند حده. وكمان شايفة الجدي هنا عاطفيا هيكون عندك استقرار وبداية، لان كارت الحب هنا بيقول لك حياتك هيغمرها الحب والسعادة الفترة القادمة. بس حاول يا جدي الفترة اللي جاية يعني هدي شوية من العصبية اللي انت فيها. العصبية مش باينة على وشك لكن باينة جواك، وانت طول الوقت بتحاول تكون جامد. كل ده هيأثر عليك فيما بعد. حاول تكون هين لين مع نفسك قبل ما تكون مع الآخرين. طيب بالنسبة للطاقات اللي متوفرة هنا معاك يا جدي، معاك هنا أبراج ترابية زيك، وشايفة طاقات مائية، معايا طاقات نارية. الهوائية موجودة بس بسيطة جدا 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 بس متاحة. تعال نشوف بقى الشخص اللي في بالك يا جدي عايز يقولك ايه، أفكاره اتجاهك ايه، عايز يفتح لك قلبه ويقولك ايه دلوقتي في التوقيت اللي احنا فاتحين في الطاقة. يلا بينا يلا بينا جدي. عايز انبهك لشيء، الطاقات السلبية اللي محيطة بيك دي علاقتك فيها علامات اكس كتير. انتبه انتبه انتبه. علاقة فيها فوارق، فيها حاجات اجتماعية ما تنفعش تنحكى، فيها كلام ما ينفعش حد يعرفه، في علامات اكس في قراءتك يا جدي. انتبه من فضلك، ويمكن ده هو سبب تقل طاقتك دي، فانتبه لو سمحت. طيب لازم اعتذر عن الطريقة اللي الامور مشيت بيها. بقول لك انا عايزة اعتذر عن اللي انا قدمته في العلاقة. ما كنتش ابدا اتوقع اني اقابل حد زيك. بعدنا دمرني. بيعترف ان وهو بعيد متدمر. صدقني حكايتنا لسه ما خلصتش. بيقول لك انا لسه عندي امل ان احنا نرجع مره تانية. عملتك كشخص ضامن وجوده. بيقول لك انا كنت حاسس ان انا كنت ضامنك، مش عارف اخرجك من بالي. بيقول لك انا مش عارف انساك يا برج الجدي. ان سيبك تمشي كان اصعب شيء حصل ليا. انا ظلمتك لاني ما كنتش عارف اتعامل مع الموقف. هو يمكن تسرع في قراراته ليك او معاك. اتمنى لو كان عندي الشجاعه اقول اني بحبك. الشخص ده لسه مازال بيحبك يا جدي، برغم ان انت شفت منه عكس خالص ده. وممكن كان بيظهر لك قسوته، كان بيظهر لك ان هو مش مهتم، بيظهر لك ان هو مش عايزك. لكن الشخص ده حصل معاه حاجات اجبرته ان هو يبعد عنك، او معاملتك يا جدي اللي خلته يبعد بالفعل. طيب الجدي قدامي شايفاه الفترة اللي جاية عندك بدايات. ممكن تكون البدايات مع الشخص ده او مع شخص اخر، بس انت معاك الحب هيكون في حتة تانية خالص. طيب تعالى بقى هنا نشوف اشارات ليك من العين التالتة للقراءة. تعالى نشوف هنا الاشارات ايه اللي جايه لك بخصوص طاقتك. يلا بينا يلا بينا بسم الله. خلال هذا العام سيكون هناك مصلحة مع شخص من الماضي. شوف لسه بقول ان في حد هيرجع لك، وفي حاجة كمان هتقام ما بينك وما بينه. ممكن يكون جواز، ممكن تكون شراكة، معرفش. هناك تغير مهني قريب سوف يتحقق لك اهدافك المستقبلية. ابشر يا برج الجدي. حاجة في الحاجة اللي انت بتحبها اصلا، انت مدمن اساسا طاقة العمل، فانت عندك شيء هتحققه الفترة القادمة بامر رب العالمين. فابشر ابشر يا جد بتحقيق اللي انت بتسعى له او بتبذل مجهود فيه. هتوصل للي انت عايزه، ان كان سفر، ان كان عمل جديد، ان كانت ترقية، ايا كان اللي انت بتدور عليه هتحققه بامر رب العالمين. هنا تعال نشوف رسالتك. البوصلة سوف ترشدك البوصلة إلى الشمال أو اليمين. يعني أنت عندك الفترة اللي جاية هتكون أمورك موضحة بما فيه الكفاية لدير حياتك الفترة القادمة بتوضيح، أو أنت الأمور هتكون واضحة قدامك بكفاية علشان كل حاجة في حياتك تمشي زي ما أنت عايز بأمر رب العالمين. أنت الفترة اللي جاية عندك توضيح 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 لكل أحوالك اللي كانت شبه أنت ما كنتش قادر توصل لها الفترة اللي فاتت. طيب تعالى بقى نشوف هنا النصايح المادية ليك الفترة القادمة بوضعك المادي أو العملي. يلا بينا نسحب كارت. تعلم كيف تدبر مالك. ضع خططك بعيدا عن المدى. يعني بيقول لك حاول تعمل كده الفترة الجاية لنفسك حرص في المصاريف، وحاول ما تكونش يعني ما تهلكش مصاريف في حاجة ملهاش لازمة. حاول تكون بتدبر شوية في مالك يا برج الجدي. تعالى نسحب كارت توقيت لشيء في بالك. اتمنى شيء او فكر في حاجة وخد من باب البشارة كارت توقيت لعله خير، من باب البشارات مش اكتر يا برج الجدي. يلا بينا نسحب كارت اتمنى شيء، وتعالى نشوف الرد على ايه من الكروت دي، وهيجيلك امتى الامر ده بامر رب العالمين من باب البشارات.
في التوقيت الالهي، في الوقت اللي ربنا هيأذن بيه الشيء ده جاي لك يا جدي. طيب تعالى بقى نشوف طاقة الملائكة رأيها ايه في القصة دي او في حياتك العاطفية. يلا بينا يا جدي، يلا بينا، بسم الله، يلا بينا. انقل طاقتك وروحك للمرحلة الأخرى. في مرحلة انت داخل عليها هيكون فيها حب وسعادة، وطاقتك العاطفية هتتنقل من مكان لمكان يا برج الجدي الفترة القادمة. أبشر بتحول مادي وعاطفي الفترة القادمة يا برج الجدي للإيجابيات. كنتم في قناة جوجو تاروت، نورتوني.